السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم جيت نشارك معكم هذا الدواء هذا. الناس اللي تيعانيوا من الكحه الشديده ولا السعال، سواء صغار او لا كبار، فعليهم بهذا الدواء هذا سيرو او محلول. فيه ريحه الفليو زوين بزاف، كيتباع في الصيدليه وثمنه رخيص، كيصلح للكحه يعني اللي هو السعال، بحه ديال الحلق، البلغم اللي كيكون في الصدر. سميتو دوسي فوكس سيرو، راه موجود في الصيدليات، استعملوه لوليداتكم، وراه المذاق ديالو زوين وفي ريحه الفليو. الله يجيب الشفاء للجميع. السلام عليكم، حتى الفيديوهات قادمه ان شاء الله.